اهلين حبايب قلبي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. قبل ما نبداو الفيديو نتاعنا صلوا على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم جبت لك وصفه اقتصادية غير بحبه بيض وانتي حمرتي وجهك ولا درتيها لقهوه الصباح ولا قهوة العصر. يلا مع بعض نشوفوا مقادير الوصفة. هنا عبرت بالكاس، الكاس اللي نديره فيه الزيت، والمهم انتي العبار اللي تديه كملي به كامل المكونات. عندي هنا كاس فرينه، نص كاس سكر، نص كاس حليب، نص كاس زيت، وحبيبه بيض، قريصه ملح، وملعقه صغيرة نتاع الخل، وكيس خميره الحلوى. هنا نبداو بالبيض، نديرو البيض والسكر. ونسيت ما قلت لكمش مبشور حبه ليمون. درت البيض والسكر، ودوك نزيد مبشور تاع حبه ليمون، درت ملعقة مملوءة. نخلطو غير بالضراب اليدوي ولا تحبي بال batteur كيما تحبي، انا جبتها لكم هنا غير بالضراب اليدوي. خلطي مليح مليح البيض والسكر حتى وين تحسيهم بداو المكونات ينسجموا مع بعض. نزيدوا لهم الزيت ونكملوا نحركوا مليح حتى وين ديك الزيت كامل تدخل مع البيض والسكر. المهم قعدي غير تخلطي خلطي خلطي. من بعد كي تحركيهم مليح نزيدوا لهم الحليب، وهذا النص كاس تاع حليب نديروه دافي شوية ماشي بزاف. نحركو مع بعض ونكملو نديرو الفرينة والقريصه تاع الملح ما نساوهاش، ديري شوية كما بين صباحتك. نجو هنا الفرينة نغربلوها، نديرو شوية تاع الفرينة ومن بعد نفتحو الكيس، نزيدو نديرو الكيس تاع خميره الحلوى ثاني كنغربلوه باش نكملو باقي المكونات تاع الفرينة. ما نبداوش بالخطره الاولى بالخميره الحلوى باش هكا تتفاعل مع الخليط. ما نساوش المغرفه نتاع الخل نديروها ونكملو نخلطو باقي المكونات. خلطي غير بال fouet، اقعدي هكا تخلطي حتى وين هذيك الفرينة كامل تحسيها راهي خلاص ولات تحلت كامل في الخليط نتاعك والخليط ولا lisse. في هذا الوقت انني نخدم وال four تاعي كنت سخنته من قبل، نديرو على درجه تاع 160، خليه يسخن ربع ساعة من قبل. كي تكملي تخلطي نجيبو القوالب نتاعنا. اذا كان عندك ال moule spécial تاع ال madeleine تحطي فيه غير les كيسات اللهم بارك، ما عندكش نعطيك astuce. كي تشري علب التونه بعد ما تفرغيهم اغسليهم ونشفيهم وحطي فيهم les كيسات نتاوعك، راح يعطولك نفس النتيجة. هنا ديري ملعقة ولا ملعقة ونصف، من بعدها ديري المعجون للشوكولا. انا هنا كانت عندي عصيدة الفواكه شريتها جاهزة، ايا قلت نخدم بها واش عليه. finalement كي خدمت بها جاية ثقيلة شوية، درتها في الوسط بصح صبتها هبطت لتحت، ماشي كيما المعجون ولا الشوكولا خفاف. انتي هنا احشيه بواش حبيتي، ولا تحبي تخليه simple كيما تحبي، تحبي ديري شوكولا كيما تحبي، هنا تولي ليك انتي. هنا درت ذوق المشماش وذوق الكيوي، هما جاو بنان بصح tellement شغل العصيده ديك شوية ثقيلة ماشي كيما المعجون خفيف يقعد من الفوق هبطت لتحت. بعد ما ديري المعجون للشوكولا كملي غطيها بالخليط اللي كنا حضرناه من قبل. ملئي كامل القوالب تاوعك. انا هنا les كيسات اللي عندي كانوا كبار، يعني لو كان تكون عندك les كيسات صغار على هادو راح تخرج لك كمية اكثر من هذه، والحبه مش راح تجيك كبيرة هكا. كملي كامل الكمية، من بعد حركي الصينية تاعك ولا القوالب باش هكا السطح تاعهم يكون متساوي. بعد ما تكملي مباشرة حطيهم في الفرن. شوفي هنا بعد ما حطيتهم كيفاش بداو ينتفخوا، خليتهم بداو التحميره، جاو الله يبارك ما شاء الله، طلعوا طابو جاو هبنان، ريحتهم تهبل، بنة القارص مع هذاك ال purée de fruits اللي درتها لداخل. شوفي هنا كيفاش هبطت لي تحت tellement ثقيلة، ما نحكي لكم شحال جات خفيفة. شوفي شحال جات هشه بنينه وهايله، جربيها وعينيك مغمضين. هنا نزيد نفتح معكم حبيبه باش تشوفوها عن قرب، جات الله يبارك. شوفي تهدر وحدها بلا ما نهدر عليها انا. غير بحبه بيض وانتي سلكتي راسك. ان شاء الله نجيب لكم وصفات واحد اخرين يكونوا اقتصاديين، يكونوا غير بحبه بيض ولا بلا بيض. تهلاو في روحكم غالياتي.